واش المغاربة غادي يعيدوا هذا العام غير بالدجاج؟ اللحم الاحمر في المغرب مازال شاعله فيه العافيه، والمهنيين كيصدمونا باخبار جديده. 100 درهم الكيلو ولات هي الهمزه، والغنمي وصل لشي اثمنه خياليه. اجي نعرفوا علاش هاد الاثمنه ما بغاتش تنزل، واخا الشتا خيط من السما، واخا الاستيراد من البرازيل خدام. الواقع ديال السوق كيقول باللي كاين تفاوت كبير. اللحم ديال العجل اللي جاية من البرازيل والاوروغواي كتسوى في الجملة ما بين 70 حتى ل 85 درهم، ولكن في المحلات وعند الجزاره الثمن كيبدا من 90 درهم للفوق. اما الا كنتي من عشاق اللحم المغربي البلدي، خصك توجد 125 درهم للكيلو. والمشكلة الكبيرة في الغنمي، سوق الجملة فيه وصل ل 115 درهم، يعني عند الجزار غادي تخلص 130 درهم وانت مغمض عينيك. المهنيين في جهة الدار البيضاء وتمارا كيأكدوا باللي المغرب تعذر عليه يكمل الاستيراد من اسبانيا، وبقينا محصورين غير مع البرازيل. زيد عليها ان القطيع المغربي مازال محدود وما قادش يغطي الطلب. واخا الحكومة عطات رخصه لاستيراد 300 الف راس من البقر، الكاتب الجهوي لتجار اللحوم كيقولها نيشان: صعيب نشوفوا الاثمنه كتهبط تحت هاد المستويات في هاد الايام الجايه. مع قرب شهر رمضان المبارك، السؤال اللي كيطرحوه كاع المواطنين: واش هاد اللحم المستورد غادي يكون كافي؟ وإلا كانت الشتا كتصب، علاش الخوف مازال راكب الجزاره؟ نتوما شنو بان لكم؟ واش في المدينة ديالكم الاثمنه مازال غالية ولا بدات كتهبط؟ قولوا لنا في التعليقات، وما تنساوش تتبعوا اخبار اليوم تيفي باش يوصلكم ديما الجديد ديال السوق. تبارك الله عليكم.